معكم ونقول لكم اللي كاين. بنادم بحال ما كيكون طاقة ايجابيه، اللي عندها شي راجل مقود تتهلا فيه، تهلاو في راسكم العيالات، راه نتوما الطاقة الايجابيه. اما ملي كتكون عندك مراة زوينه، مراة فرفوشه، مراة حاسه براسها وانت شوية كاين، كتقاتل وكتعرف علاش تقاتل. وحده حتى غاده صيفط فيها الجمعة والسبت وحد جمع صدعاتك، بغيت نشوف امي، بغيت نشوف امي، خواتاتي مجموعين، خواتاتي مجموعين، كتعطيها اللي قسم الله وكتصيفط لدارهم الجمعة والسبت والحد. حد في العشية كتجيبها راكبه معاك في الطوموبيل. كيفاش دايره؟ سولوني كيفاش دايره. كيدير فيها بحال ما 3 ايام ما شاف. يا ربي رانا ما درت والو، رانا خليتها تمشي جمعه وسبت وحد. كيولي يقول البوليسي كيحرق stop، مالك مالك والو، مالك مريضه، مالك. 3 ايام دار لها خاطره باش تجيب طاقة ايجابية ويزهى عنده الوقت. تا هو تجي تا هي للدار ضاحكة تخدم لي اغنيه، ايوا حبيبي شخبط شخابيط، ترول لي طوموبيل، تهود المرايه، دايرة بحال شي كريسونه هي كتشوفها في الجنب. زي في حياتي دايرة بحال شي كريسونه كتشوفها في المراية ديالها، تشوف اللور شكون داز وشكون وفين من كيشوف المراية اللي ديالها اللي داروا ليها في الطوموبيل باش تشوف ضربه بشي تعكيره. لا ما كتعرفهاش، ما كايناش المعلم. ايوا هادي اش غتسنى منك؟ كتمشي للدار كتبدا تهز في المسانات وترجعهم، تهز في المسانات ترجعهم. نتوما ماكم خليتكم مع 3 ايام دير الضرب في المخدة، خليتكم مع 3 ايام هادشي ماكم بزاف. الراجل كيقول دابا هادي خليناها تمشي مشكلة، ما خليناهاش مشكلة. ملي كتجي تهضر معاه من بعد كيقول لها ديري اللي بغيتي. ها كتشوفي فيا راجلك كيقول لك ديري اللي بغيتي، وراتي من زي في حياتي كيقول لك صافي ديري اللي بغيتي. كاين هادشي لما كضحكي كضحكي، حنا راه عارفينك جيتي من عائلتك ما كرهتيش تبقاي في هذاك الجو، انما هو ولكن راه ماشي ما كيعنيش انك جيتي تنغصي عليا. انا راه جيبك الله يحفظك، انا بغيتك ديري الزيف اختي، باش ما تقولوش لي كمال كيحرش ولا كيحرش، ديري الزيف من هنا حتى لهنا في الزنقة احتراما لراجلك، ياك هو باغي بحال هكاك. ولكن ملي نحيد الزيف في داري يبان لي الزغب، يبان لي اللوان، تبان لي مرتي تاهي عندها ثقافة les mèches acajou، ياك تبان لي فهمتي قهوي شعرها، يبان لي زغبه رطبه، يبانوا لي حجبان فهمتي، ماشي تبان لي انا بحال مالك اختي، مالك خانقه انا وخانقه راسك، مالك يا اختي، روجيها شوية وضحكوا شوية، راه الحياة في الضحك. الله يرضي عليك. وحده كتبت لي راجلي كيقول لي هادشي حرام، حنا متفقين مع راجلك، متفقين معايا، قال لك حرام، وراه داك الشيء اللي حنا بغيناك ديريه وما قديناش نقولوا لك في ال live، راه ما يقشع فيه راجلك والو. تيم كنزه تي كاع المناطق عندك سوداء وشديتي ليا في شعري acajou، حنا راه بينا لك الشعر وحنا غنقولوا لك قادي، ما غنقولوش لك حشومه، live هذا وقلة الاداب، حنا عا كنبرقموا لك وتيفهمي، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ ماشي تهز يدك بحال ما هكا راجلك مزغب وتي كثر منه، راجلك زرق وتي زرق منه، حنا راه ما كنهضروش معاكم حنا في هادشي. علاش؟ احتراما لينا وليكم وعندنا الناس اللي شعري، حنا صحابه كيت على الشعر صافي، الا خليتي شعرك في داكشي اللي قال لك راجلك صافي راكي حكمتي الكروه. ها هو تعالي عندي نوريك انا اشنو خاصك ديري اختي، تعالي عندي، تعالي عندي انا هنا ونوريك الشعر اخرها نقرع لك انا يا بقاتش الشعر. لا شعري كيتضرر من الصباغه. هالا شعرك كيضرر من الصباغه، من حقك، من حقك عاد ديري الطايله به، على ما كنتيش دايرة به الطايله قرعيه احسن لك. شعري كيتضرر بالصباغه c'est-à-dire خاصني يكونوا فهمت. ها حنا عا بغينا الزوج العظيم يحس بان المراة عنده راه حتى هي بحالها بحال هذوك اللي في الزنقة، بحالها بحالهم، فهي بحالها بحال دوك اللي في التلفازه، حتى هي راه تهليتي فيها راه غتشوفها بحالها بحال ديك اللي في التلفازه، شعرها زوين وحجبانها مقادين وشوية les lentilles والعيبات، هادشي كامل في اطار الفرفاشه، في اطار الفرفاشه الجمعة والسبت والحد، فهمتي؟ ها بنادم المراة خاصها تولي عندها عقلية ديال واحد النهار، فهمتي؟ dépanner نجمه dépanner، فهمتي؟ وتكسب راحتها ودير رويحه زوينة ليلفتي الحبيب. كيكذبوا عليكم كيديروا لكم ها قلبي ها تخمامي ها باش ياتيني الله. الشوافه كتشوف فيها وجهها كتلقى وجهها فيه procès ديال المحكمة، كتقول لها اختي ها نوضي راه ما كاين لا قلبي لا شتيتي كاين ما ينبحش عليك والله واخا نبقى عن وقلبي تخمامي وقلبي وانت الله يهديك اختي، انا مرا بحالي بحالك وبغيتك عاد نوضي تمشي في حالاتك، ما حساك هذاك الراجل غتبقاي عليها قلبي تخمامي. تيلاش غنحضروا ليه الجنون وهو واخد جنيه؟ علاش هاد الراجل غنحضروا ليه الشياطين وهو واخد شيطانه؟ علاش ما كتحسي؟ ما عرفتيش هم مالك؟ رب العالمين، رب ضحكت شويه. عطيني طالع غدا شوافه عاطيها 600 مكمشه، بغات تصلح الامور ديالها بينها وبين راجلها. الشوافه كطلع فيها كتهبط فيها، كتعرفها affaire عوا، فهمتي؟ كتولي وحده رجليها بحال كتلعب الكره.